اهم من هذا كله انه الحمد لله ثم الحمد لله انه فما قانون في البلاد. علاش؟ على خاطر راهو تنجم تمشي تشكي، اي تنجم تمشي تشكي بعبد، اما كي يلقاوه اللي هو ما ظلمكش يقولوا له برا روح على روحك. راهو مش معناها انت تطلع وتقول انا شكيت وشكيت وشكيت وبغدة باش تلقاوه. فما ناس تخدم على روحها، وفما ناس تخاف ربي، وفما ناس تمشي بالقانون. لقاوك ماكش ظالمه الانسان هذاك وما حكيتش عليه وما سبيتوش، تفضل روح على روحك. هذا هو الموجود واللي قاعد يصير اللي تشوفوا فيه، خاطر الناس غلطوا قاعدة تخلص. احنا قلوبنا وجعتنا عليهم صحيح، اما اللي غلط يخلص. فما قانون، انت مشيت بالقانون وانا تبعتك واني مشيت معاك، مسالش لقاوني ما عملت لك حتى شيء. خذيت القلب نتاعو ودرت على اليد اللي طلعتك. هذا ما شوف انت اول حاجة انا حسب مانيش نسامحتك ولا حاجه، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. مش انا مش نحكي معاك هكا معناها خوف ولا حاجه، راهو حسبي الله فيك. علمتنا انت اللي الدنيا فيها ناس خايبة، واللي الدنيا فيها خبث، واللي الدنيا فيها حسد، والدنيا فيها درس هو مهما يكون راه. اما والله والله راني نحكي لكم على 50,000. اش تعمل هذه live بتاع الصباح؟ ما عملت فيه شيء، live عادي نضحك ونفدلك مع ناس من اسبانيا، نفس الحكاية، مشاو وطلعوا وقدوا وعملوا وحكاو وحكاو لين وصلت معاهم ياخذوا طيارة، دعموا ضدي، قدوا عملوا. انا ما عمري ما غلطت على عبد. جيبولي نهار انا مشيت تبليت على عبد ولا غلطت عليه ولا سبيت طفله ولا سبيت طفل. ولاد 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 تطلع في ال live تسبني وتسب عيل، نتفادى. راني نحكي من القهر، اكثر من القهر ما فماش. معناها واحد يبدا مقهور، معناها واحد يبدا يقول لك امان سيبني سيبني سبيت يرحم والديك عايشك، merci merci يرحم والديك يا نبيك عايشك يا والله انا بيدي شتني سيب ماني. ليه مازلت تخدم تحل لايفوات؟